السلام عليكم أعزائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد على قناة بي ام بي. بالنسبة لهذا الفيديو هذا فهو مخصص لدرس ديال السنة الثانية إعدادي، مادة العلوم الفيزيائية. العنوان ديالو لي لونتي مانس. ما معنى لي لونتي مانس؟ هما العدسات الرقيقة. داكوغ، غادي نبداو الدرس على بركة الله. نبداو بأول حاجة اللي هي لي ديفيرون تيب دو لونتي. دونك عندنا أول حاجة هي لا ديفينيسيون. Et la lentille est un milieu homogène et transparent en verre ou en plastique. Alors, العدسة هي واحد الوسط اللي هو متجانس. ما معنى متجانس؟ مصنوع من واحد المادة، سواء من البلاستيك أو من الزجاج. et transparent. alors ملي كنقولو transparent يعني يسمح بمرور الضوء. داكوغ. limité par deux faces يعني محدود بجوج ديال لي فاس كما تلاحظوا هنايا. هما مجموعة من العدسات. au moins l'une des faces est sphérique. يعني واحد الواجهه من هاد العدسات كتكون على شكل كروي على الاقل وحدها. هذا واحد الشكل اللي هو سفيريك. ملي كتسمع لا فورم سفيريك سيتادير عندها واحد الشكل كروي. داكوغ. لي لونتي سون بريزونتي دون لي زاباراي دوبتيك. يعني هاد العدسات هادو تستعملوا في مجموعه من الاجهزه البصريه، بحال مثلا النظارات، بحال الميكروسكوب. داكوغ. بحال لي زاباراي فوتو، بحال المنظار، بحال المكبره. دونك هذا هو التعريف ديال العدسه وفين كنلقاو هاد العدسات هادو. دابا غادي ندوزو لي ديفيرون تيب دو لونتي. تبع معايا. الوغ غنبداو بلي لونتي كونفيرجونت. دونك عندنا جوج الماركات ديال العدسات. كاين لي لونتي كونفيرجونت وكاين لي لونتي ديفيرجونت. داكوغ. غنبداو بلي لونتي كونفيرجونت. الوغ بالنسبه لي لونتي كونفيرجونت ها انتم كتشوفوهم هنايا. هذه عدسة مجمعة. لاحظوا معي الأشعة كيفاش جات. ها هي الأشعة جات هكا وتجمعات في واحد النقطة. فهم؟ هذه كتسمى عدسة مجمعة. هاد النوع ديال العدسات هادو كيتسموا عدسات مجمعة. وشوفوا معايا حتى الشكل ديالها سي تري امبورطون. بالنسبة لا فورم ديالها كتكون بحال هكا، كيكون عندها هاد الحافة هادو رقاق والوسط غليظ. سي بون. غنشوفوا دابا لي لونتي كونفيرجونت اش تيديروا. Alors pour les lentilles convergentes, غادي ندير هكذا باش نخرجوا لي لونتي كونفيرجونت. ها هما لي لونتي ديفيرجونت. دابا هادو شوفوا معايا، هاد الحافه هادي غليظه، داكوغ، الوسط رقيق. وشوفوا معايا كتفرغ الاشعه، عكس لي لونتي كونفيرجونت كتجمع الاشعه، كتجمعها في واحد النقطه. فون. دونك عندنا جوج ديال لي تيب دو لونتي، عندنا كونفيرجونت وعندنا ديفيرجونت. خاصك تعقل على لا فورم جيومتريك ديالها كيفاش دايره، وتعقل ايضا على اشنو تدير. فون. دابا غنحيد هاد الشيما راكم شفتوها. فوالا. لي لونتي كونفيرجونت سو سون دي لونتي à bord mince qui font converger des rayons parallèles. alors لي بور ديالها هما مانس، الحافه ديالها كيكونوا رقاق، qui font converger دي رايون باراليل. يعني اون فوا كيجيو دي رايون باراليل كتكونفيرجيهم، كتجمعهم في واحد البلاصه هنايا. شتا في واحد لو بوين هنايا. وما تنساش حاجه اخرى، لو سامبول. داكوغ. يعني الرمز ديال العدسه المجمعه كيكون بحال هكا. كنديرو واحد السهم، يعني عنده جوج د الرؤوس بحال هكا. العدسه المجمعه هذا هو الرمز ديالها. فون. دابا غادي ندوزو لي لونتي divergentes. Alors, les lentilles divergentes, ce sont des lentilles à bord épais, qui font diverger les rayons parallèles. Une fois qu'ils ont des rayons parallèles, qui diverger, qui d'accord. Par contre, ils se convergent, qui جمعوا في واحد النقطة. وشوفوا معايا لو سامبول ديالها كيفاش داير. هو كيكون العكس ديال هذاك ديال العدسه المجمعه. العدسه المجمعه تنديرها بحال هكا، اسهم هكا، وهادي تيكونوا مقلوبين. فون. دابا غادي ندوزو لي كاركتيرستيك ديال لونتي مانس كونفيرجونت. يعني دابا من هنا للقدام دابا غنركزوا غير على لي لونتي كونفيرجونت. ديفيرجونت حدهم تما، نعرفوا غير التعريف والشكل ديالهم ولو سامبل ديالهم. غادي نشوفوا دابا المميزات ديال العدسه مجمعه. اول حاجه كاين لو سونتر اوبتيك. داكوغ. هو لو سونتر. الا خدينا هاد الشيما اللي عندنا هنايا، داكوغ، لو سونتر اوبتيك هو الوسط ديال هاد العدسه هنا. فهم هاد البلاصه. لاكس اوبتيك
برانسيبال. لاكس اوبتيك برانسيبال هو هذا اللي لورانج، هذا اللي برتقالي. داكوغ. فوايي برانسيبال ايماج. دابا غادي ندير الشكل هنايا باش يبان لكم شنو هي فوايي برانسيبال ايماج وشنو هي فوايي برانسيبال اوبجي. داكوغ. ولا ديستونس فوكال. غادي نكبر دابا هاد الشيما اللي عندي هنايا باش تفهموا اكثر. دونك غادي نحط هنا نشرح فيها كلشي. غادي ندير هاك سي بون. ها هي الشيما دابا ديالنا كتبان كما تلاحظوا معايا. عندي هنا شمعة. هاد الشمعة في الحالة كتلعب الدور ديال لوبجي. داكوغ. ها واحد العدسة مجمعة لونتي كونفيرجونت. داكوغ. غنشوفوا ليكسبيريونس شنو فيها. ها هي ليكسبيريونس هاك. هادشي اللي فيها. عندي هنايا الميور اللي كيلعب الدور ديال ليكرون. غنديرو لانتربريتاسيون. الوغ شوفوا معايا لي غايون كيفاش تيجيو بحال هكا يدوزو هاك كيدوزو هاك. هادشي ديال لي غايون راه غادي تشرحو مازال القدام كيفاش ترسم الصورة ديال هادي فون. ومن بعد عاوتاني غادي نشوفو الا حركنا هادي كيفاش الصورة كتغير بعدناها الى غير ذلك. كلشي هادشي غنشوفوه القدام ان شاء الله. اول حاجة دابا هنا اللي كنشرح هنا هما لي كاركتيرستيك ديال لونتي كونفيرجون. هضرنا على لو سونتر اوبتيك. لو سونتر اوبتيك قلت لكم هو هذا هنا، هو اللي كيكون في النص ديال العدسة. لاكس اوبتيك هو هذا. داكوغ. فوايي ايماج برانسيبال هي هذه، هي فوايي ايماج برانسيبال، وهذه فوايي اوبجي. داكوغ. هاد الحوايج اللي تعقلوا عليهم. هذا لاكس اوبتيك، هذا لو سونتر اوبتيك، هذا فوايي ايماج برانسيبال يعني اف بريم كنرمزو اف بريم، وهذه اف. داكوغ. ها او فين كاين هنا. غنهضروا عاوتاني على لا ديستونس فوكال. لا ديستونس فوكال هي اف صغيره اللي كتساوي لنا او اف بريم اللي كتساوي ايضا او اف. لا ديستونس فوكال يعني كل عدسه راه عندها واحد لا ديستونس فوكال ديالها. كل عدسه فين كتجمع الاشعه ديالها. داكوغ. على حسب النوع ديال العدسه. اذا هنايا مثلا لا ديستونس فوكال بغيت نحسبها، الا قالوا لي من هنا 1 سنتيمتر شحال غادي نلقى فيها؟ 1 سنتيمتر، 2 3 4 5 الوغ ايتيغال 500 سنتيمتر. فهم. و توجور يعني او اف بريم كتلقاها قد او اف. هذه كتكون قد هذه، يكونوا بجوج بهم قادين ما كيكونوش مختلفين. دونك الله يرضي عليك لي كاركتيرستيك ديال لونتي مانس كونفيرجونت. اول حاجه لو سونتر اوبتيك، لاكس اوبتيك، فوايي ايماج برانسيبال اي فوايي اوبجي. دونك هما الحوايج اللي تدخل دماغك. سي بون. غادي ندوزو دابا لافيرجونس ديال لونتي. ملي كنقول لافيرجونس يعني القوه ديال العدسه. الوغ لافيرجونس نوتي سي d'une lentille convergente et sa capacité à faire converger les faisceaux lumineux qu'il reçoit et s'exprime par la relation C est égal à 1 sur F est égal à 1 sur OF', C est égal à 1 sur OF. Alors يعني القوة ديال العدسة تنحسبوها بهذه العلاقة التالية، يعني هي المقلوب ديال لا ديستونس فوكال ديال البعد البؤري، والوحدة ديالها هي الديوبتري. ناخدو باغ اكزومبل عندي واحد لونتي لا ديستونس فوكال ديالها 2 سنتيمتر. سي بون. الوغ الا قال لي كالكولي لافيرجونس ديال هاد لا لونتي، اش غادي ندير؟ غادي ندير 1 سور اف. داكوغ. يعني 1 وهاد 2 سنتيمتر ما نخليهاش بالسنتيمتر نحولها للمتر، ايتيغال 0.02 متر. دونك ايتيغال 1 ديفيزي بار 0.02 متر، يعني وغنحسبها وغادي نلقاها بلونيتي ديوبتري. توجور لافيرجونس ديال اون لونتي يعني لونيتي ديالها هي ديوبتري. كما شفنا لا ماس مثلا، لا ماس لونيتي ديالها هي كيلوغرام الى غير ذلك. القوه ديال العدسه كتحسب بهاد لونيتي هادي، كدير بحال غتكتب 8 داكوغ بحال هكا وكتسدا الحرف هذا يعني هو الديوبتري. فهم. واحد الملحوظه هنايا رد البال مزيان، يعني لا فيرجونس دون لونتي اوغمونت سي سا ديستونس فوكال ديموني. يعني العدسه كتكون عندها واحد القوه كبيره الا كانت لا ديستونس فوكال صغيره بزاف. مثلا خدينا هاد العدسه هادي هكا وعندنا هنا او وهنا اف بريم ياك، وعندنا نفس العدسه عدسه اخرى عفوا وعندي اف بريم هنا. فين العدسه دابا اللي مجهده هنا؟ راه هادي اللي حسبت السي ديالها كنتلقاها مثلا نسميها دي سي واحد وهادي سي جوج.
Alors là درت la comparaison بين C1 و C2 غنلقى C1 strictement supérieur à C2 لأن la distance focale ديال هادي صغر من هادي يعني la capacité ديال هادي باش تكونفيرجي لي غايون كبر من هادي بزاف داكوغ سي تري امبورطون هادشي اللي هنا دابا غادي ندوزو l'image d'un objet donné par une lentille convergente يعني الصورة المحصل عليها بواسطة عدسة مجمعة غنبداو بأول حاجة les conditions de Gauss d'accord Gauss هو واحد العالم pour obtenir une image plus nette par une lentille convergente située entre l'objet et l'écran on doit se placer dans les conditions de Gauss يعني باش نحصلوا على واحد الصورة بواسطة عدسة يعني لابد من تطبيق هاد الشروط ديال غوس اول شرط هو لا لونتي دوا تيتر ديافراغمي ما معنى ديافراغمي يعني هاد لي غيون اللي تيجيو هنا راهم شوفهم بالاحمر داكوغ خصنا لابد ندير واحد ديافراغم هنايا ها هو الديافراغم نبين لكم هنا شوف معايا الديافراغم يعني بحال قلنا بالعربيه يعني حجاب داكوغ شوف هاد الديافراغم ها هو ضروري ما نديرو واحد الحجاب هنا شوف اللي كيخلي لي غيون كيدوزو غير واحد شويه كيدوزو من الوسط ديال العدسه مفهوم فهاد لوكا هذا اللي هنا دابا اللي في الاول هكا هادي نقدروا نقولوا اللونتي نون ني با ديافراغمي داكوغ ما عندهاش ديافراغم ولكن اون فوا ملي كنشد كندير واحد تقدر دير غير ورقه متقوبه من الوسط فيها واحد التقيبه صغيره داكوغ تحطها قدام العدسه يعني تكون العدسه بحال ما هكذا تشد انت ورقه بحال هاك تقبها من الوسط هنا داكوغ تخلي فيها واحد التقبه صغيره هنايا وتحطها قدام العدسه باش لي غيون اللي غيجيو اللي غيدوزو من هاد الديافراغم داكوغ يحاولوا يدوزو من هاد النص ديال العدسه هذه هي لا لونتي دو تيتر ديافراغم ها هي التجربه راه شرحتها لكم عاوتاني الشرط الثاني هو لوبجي دو تيتر بوتي اي سيتويي او فوازيناج دو لاكس اوبتيك يعني لوبجي اللي بغيت نحدد الصوره ديالو يعني ماشي غيكون هنا ولا هنا خصو يكون هنا دابا غادي ندوزو لي غايون اللي كيجيو لهاد لونتي كونفيرجونت كيفاش تيخرجوا منها غادي نبداو باول حاجه tout rayon incident parallèle à l'axe principal d'une lentille convergente émerge en passant par le foyer principal image دونك قال لك اسيدي يعني كل شعاع كيجي موازي للمحور البصري ملي تيدوز من العدسه تيدوز ضروري من هاد اف بري شوف معايا هذا اللي بالاحمر جاي باراليل مع لاكس اوبتيك لاكس اوبتيك هو هذا اللي بالكحل ها هو اون فوا تيدوز من العدسه كيجي هكا كيدوز من فويي ايماج اف بريم فهم هذا كيتسمى يعني يعني انسيدون داكوغ يعني هذا وارد يعني تنقولوا شعاع وارد يجتاز العدسه يعني ايميرج اون باسون باغ اف بريم نفس الشيء هذا اللي بالخضر شفتوا ها هو داز هكا باراليل اون فوا كيدوز من العدسه كينحرف وكيدوز من اف بريم هذه الحاجه الاولى يعني دخل راسك ان اي شعاع تيجي موازي للمحور البصري ملي كيدوز من العدسه تيدوز من اف بريم من فويي برينسيبال ايماج الحاجه الثانيه un rayon passant par le centre optique n'est pas dévié d'accord يعني اي شعاع كيدوز نيشان من هذا لو سونتر اوبتيك ما تينحرف لا هك لا كيدوز نيشان فهم دابا شنا جوج الحوايج اللي كيدوز موازي للمحور البصري كيدوز من اف بريم اللي كيدوز من لو سونتر اوبتيك ني با ديفي يعني ما تينحرفش بقى لينا دابا ها واحد اخر كاين شنو غادي نرسمو دونك كاين شنو غادي نرسمو سي بون غادي نرسمو دابا هنا بقى لينا الحاله الاخرى هي قال لك اسيدي الا كان واحد لو غايون دايز من اف بحال هكا دايز من اف اون فوا كيدوز من العدسه كيدوز باراليل فهم يعني تو غايون incident passant par F d'accord émerge parallèle à l'axe optique هذه الحالة الأخرى نرسمها أنا بوحدها دونك أي شعاع كيدوز من F بحال هكا اون فوا تيوصل للعدسة كيمشي مقاد
كيمشي باراليل مع لاكس اوبتيك. دونك عندنا ثلاثه الحالات، هذه الحاله الاولى وهذه الثانيه وهذه الثالثه. وهاد الحوايج هما اللي غادي يعاونونا باش نرسمو ليماج اوبتوني بار اون لونتي كونفيرجون. غادي نكملو. الوغ اشنا هما لي زيتاب ا سويفغ بور كونستروير ليماج دان اوبجي، يعني شنا هما المراحل اللي غادي نتبعو باش نرسمو الصوره المحصل عليها بواسطه العدسه. ها هو دابا الشكل عندنا، شتو الشكل كيكون بحال هكا. دونك ملي مثلا في التمرين كنعطيه لكم، اول حاجه تدير ترسم بعدا لاكس اوبتيك، ما كاين لا قياس لا والو في لاكس اوبتيك، ترسمو عادي واحد السطر فوقي. من بعد كترسم اون لونتي بحال هكا، هكا تقدر دير 3 الفوق سنتيمتر، 3 لتحت، ولا 4 ولا 4 بحال بحال، المهم. ودير او. بالنسبه لاف بريم و اف تما بشويه عليك صبر. الا قلت لك لا ديستونس فوكال 3 سنتيمتر اش غادي دير؟ غدير ما بين او اف بريم 3 سنتيمتر، وما بين او اف غادي دير فيها حتى هي 3 سنتيمتر. فهم؟ ثم حاجه ثانيه، معطى اخر لابد ما يكون في التمرين، هو لا لونغور ديال هذاك لوبجي، ابي شحال فيها. الا قلت لك ابي فيها سنتيمتر، هاد ابي غدير فيها 1 سنتيمتر. مفهوم؟ الا فيها 2 سنتيمتر غدير فيها 2 سنتيمتر. داكوغ؟ دونك بور كونستروير ليماج ابي الا كان فيه 1 سنتيمتر غادي ترسم في هذا 1 سنتيمتر. وما تنساش حاجه اخرى عاوتاني، هي لا ديستونس اونتر لو سونتر اوبتيك اي لوبجي. يعني سي تري امبورطون ما بين هنا وهنا، حتى هي خصها تكون معطيه في التمرين. دابا تبع معايا كيفاش غادي ندير رسم هاد ليماج obtenue par les lentilles convergentes. Première étape, on modélise l'objet par une flèche AB perpendiculaire à l'axe optique en A. المرحلة الأولى هي أنني كنجسد هذاك الشيء بواسطة سهم عمودي على المحور البصري، أول مرحلة. ثاني مرحلة، on choisit une échelle convenable pour représenter la lentille ici voyez et l'objet AB. يعني يجب اختيار واحد السلم اللي هو مناسب. امتى تنختار السلم؟ الا كانوا لي ديستونس كبار بزاف. باغ اكزومبل قلت لكم انايا construire l'image A prime B prime obtenue par une lentille sa distance focale 15 سنتيمتر. انت راه ما ترسمش 15 سنتيمتر، غادي دير واحد السلم مثلا 5 سنتيمتر. 5 سنتيمتر في الواقع غادي نمثلوها ب 1 سنتيمتر، الوغ 15 سنتيمتر غادي تمثلها 3 سنتيمتر. فهم؟ يعني ما بين هاد او اف و اف بريم غدير غير 3. الحاجة الثالثة، il faut construire deux rayons particuliers issus du point de l'objet B. d'accord؟ يعني المرحلة الثانية هي أنني غنرسم جوج ديال لي غايون كيدوزو من بي. غادي نشرح لكم هادشي في هاد الشيما هادي هنايا. La quatrième étape, c'est l'intersection de ces deux rayons dans le point B'. يعني l'intersection يعني التقاطع ديال دوك الشعاعين هما اللي كيعطيونا l'image ديال B اللي هي B'. La cinquième étape, l'image du point de l'objet A et alors le point A'. يعني هي لو بروجيتي orthogonal ديال B' sur l'axe optique. هادشي كامل دابا اللي قلت هنا غادي نشرحو دابا فهاد الشيما هادي هنا. غادي نحط هذا هكا. الوغ ها هو ديجا بدا. دونك لو غايون باسون بار لو سونتر اوبتيك. دابا افترضوا غتكون تمرين ياك قلت لك او اف فيها 3 و اف بريم فيها 3 حتى هي، يعني لا ديستونس فوكال. عندك ان اوبجي ا بي، ها هو خصك ضروري تحطو بيربونديكولار على لاكس اوبتيك. باش ترسم ليماج ديال هذا اول شعاع هو اللي بالخضر كدوزو هكا. اشنو قلنا على هذا الشعاع هذا؟ قلنا انه كيدوز بدون انحراف. انت تشوف هو داز بدون انحراف. غير خصنا شعاع ثاني، لو غايون انسيدون باراليل على لاكس اوبتيك، ها هو اللي بلورونج غيدوز هكا وغيدوز من اف بريم. سي بون، ها هما تلاقاو هنا. دونك هادي هي الطريقه باش كنرسمو ليماج. دونك كترسم واحد الشعاع هكا دايز هاك، والشعاع الثاني كديرو باراليل ودايز منه. يعني هاد لو بوين دانترسيكسيون اللي هضرنا عليها هنايا هي بي بريم، لان هادي رسمنا الصوره ديال بي بريم. بالنسبه ل ا بريم قلت لكم هي لو بروجيتي ديال بي على هاد لاكس هذا. هاي ا بريم، شفتوها؟ دابا هادي هي ليماج، هادي هي الصوره. لاحظوا كيفاش دايره هاد الصوره كتكون مقلوب.
مقلوبه. دونك هادو هما لي زيتاب باش كنرسم. دابا غادي نشوفو الحالات كلهم. نشوف الحاله الاولى الا كان او اكبر من جوج اف. داكوغ، الا كان او اكبر من جوج اف، بمعنى الا كان الشيء موضوع على مسافه اكبر من الدوبل ديال المسافه البؤريه بحال هكا. فهمت؟ نشوف واش غادي كي غادي تكون ليماج. ها هو لوبجي عندنا هنايا. داكوغ، نديرو انتربريتاسيون. يعني قلنا هاد الشيء موضوع على مسافة أكبر من المسافة البؤرية. المسافة البؤرية شحال عندي فيها هنا؟ واحد، جوج، تلاتة، أربعة، خمسة. دونك غندير واحد، جوج، تلاتة، أربعة، خمسة. دونك نبعدهم واحد شوية. سي بون. هانتوما تشوفو معايا، هذا هو لوبجي وهادي هي ليماج. دابا لوبجي او ا موضوع على مسافة أكبر من المسافة البؤرية، يعني هاد لا ديستونس هادي او ا كبر من الدوبل ديال اف. هادي المعنى ديالها. شوفو معايا ليماج اللي حصلنا عليها. شنو هما لي كاركتيرستيك ديال هاد ليماج هادي؟ شفتو؟ الوغ غادي نكمل، غادي نذكر لكم لي كاركتيرستيك ديالها. ها هما. في هاد لوكا هذا on obtient une image اللي هي غيال. on peut l'observer sur un écran، نقدروا نشوفها على واحد الشاشة، وكتكون غونفيرسي، يعني ها هي مثلا كتكون مقلوبة، et plus petite que l'objet، داكوغ، وكتكون أصغر من لوبجي. دونك هادي هي الحالة الأولى، إلا كان أو أكبر من جوج اف. دونك هاد الحوايج تيتحفظوا عن ظهر قلب. فهمت؟ إلا كتحطو فيهم دي كيسيون اللي هما دي كيسيون ديريكت. دابا غادي ندوزو الحالة الأخرى. إلا كان أو أ نيشان مع الدوبل ديال لا ديستونس فوكال. ها انت شوف معايا هذا، شوف معايا هذا، ندير واحد لا كومباريزون بيناتهم. يعني كتلقى هاد لا ديستونس قدها قد هادي. لا ديستونس أ بي est égale à prime B, B prime. Alors, on obtient dans ce cas une image réelle renversée et même grandeur que l'objet. يعني كتكون مقلوبة وحقيقية وعندها الطول ديالها قد لوبجي. غادي نبينها لكم هنا في الاكسبيريونس. نحاول نجيب ها هي. غادي دونك عندنا واحد، جوج، تلاتة، أربعة، خمسة. واحد، جوج، تلاتة، أربعة، خمسة. دونك غنحز هادشي معاهم تجي للدوبل. تأكد، واحد، جوج، تلاتة، أربعة. سي بون. شوفوا معايا ها، شفتوا ليماج اللي محصل عليها هاد المرة كي دايرة؟ هادي قد هادي. هادي مقلوبة وحقيقية، داكوغ. اون ايماج اللي هي ريال، و لا ديستونس ا بي تيغال ا بريم بي بريم. الوغ ليماج كيكون عندها الكغوندور ديالها، يعني الطول ديالها بحال الشيء، بحال لوبجي. دابا غادي ندوزو لحالة أخرى، هي الحالة الثالثة. الحالة الثالثة هي إلا شديت هداك لوبجي وقربتو، حطيتو ما بين اف والدوبل ديال اف. شوفوا معايا ليماج كيفاش كتكون ايضا يعني ريال و غونفيرسي، هذا ما تيتبدلش في هاد الثلاثه ديال اللي كان شفنا، وكتكون بلو غروند كو لوبجي. غادي نحاولوا نجربوها هنا في الاكسبيريونس ديالنا. الوغ شوفوا معايا دابا، هنا غادي نجيبها ما بين هنا، داكوغ، يعني تكون بين هاد جوج. شوفوا معايا ليماج اللي حصلنا عليها كي دايره، كبيره بزاف على ا بي، وكتكون غونفيرسي و ريال، يعني حقيقيه. ندوز دابا للحاله الاخرى، هي الحاله الرابعه. الا كانت او ا قدها قد اف، بمعنى هذاك لوبجي حطيناه فوق النيشان، فوق اف. في هاد لوكا هذا لي غايون ليمينو سون باراليل، كيجيو باراليل، اي ليماج سو فورم على لانفيني، يعني كنقولوا الصوره تتكون فيما لا نهايه. هانتوما شوفوا معايا، شفتوها الصوره فين كتكون في لانفيني، يعني هادو كيكونوا باراليل، يعني كنقولوا كتكون في لانفيني، يعني كتكون في ما لا نهايه، يعني كيمشيو هادو باراليل، يعني واخا نبقاو تابعينهم ما غاديش تكون. سي بون. دابا غادي ندوزو للحاله الاخيره. الا كان او ا اصغر من اف. شوفوا فين جبنا ا بهاد المره، جبناه ما بين او اف. في هاد لوكا هذا الا رسمنا هادو كنلقاوهم كيتباعدوا وتنكملوهم هكا على اللور.
وفهاد سميتو كنقولو on obtient dans ce cas une image virtuelle droit est plus grande que l'objet. يعني كنقولو كتكون صورة وهمية وكتكون عمودية أيضا على اللاكس اوبتيك وكتكون أكبر. غنديرو ليكسبيريونس باش تبان لكم. نحاول نجيب ليكسبيريونس هنا. الوغ كداك سيدي دونك هاهي نقربو هادي الابليكاسيون باش يبان لكم. شفتوها؟ فهاد لوكا هدا كتكون واحد ليماج اللي هي فيريتويال يعني وهمية. هي فين تتكون هنا وكتكون أكبر من الشيء. وهادشي اللي عندنا في هاد الدرس هذا راكم شفتو لي زيكسبيريونس يعني تحاول غير بشويه عليك باش تفهم شنو تنقول. وملي تشوف لي زيكسبيريونس وكذا تحاول تاناليزي بشويه عليك وقف الفيديو. ونكون بهذا قد انهينا هذا الفيديو والى اللقاء، نلتقي في فرصه قادمه. تهلاو في راسكم.